أملاخ بزح ساعن ببزح منقدن قدم نبوتاتنا ونبيات كيلو تزارب أبزن دحروت معالفتات كنا بتوراس كله زقبرو ون علم زفتر ودو غيرو تزاربنا ناي علوتو أبناي لاتين قداسي زنبب نبابات قال أملاخ قداماي نباب كابتن بيت هوسي معراف شومنتي كافقد 4 كساع فقد شوعتي كافقد 10 حدا كساع فقد 10 كلته هزبي نقستات أنقصو قناخي بفقادي أيكونن مسافنتي قبرو أنا قنا أيفلطو منيه مين تخطفوس ببررومن بورقومن نرؤسوم طاوتات قبرو نتهزبي سماريا زملخو بورقي استسرحي بتي صلاقو قطعايا بلعليوم ندده كسع ماسيوم أملخو طاوتات زي حدقو إذا حدا كيلا إسرائيلاوي زقبرو إيو نسو أملاخ أيكونن إتاب سماريا زملخ بتي كسبابر إيو نفاس سلزرو هبوبلا كعزديوم زي سوته زراتي انجيرا ايركوبن إيو انتظروا كبدما قوانوت مبلعوه نيرم حزب إسرائيل أب كندي حتيات زوفي مسواتي نمقراب بزوح مسويتات سرحو إزي مسويتات الزخاء محطي يوم كوني علافات حقيز حيفلوم نيري نساتهم جنا كم قوانا قصروا مسواتي يقرب لي سقاو يبلعو أنا جنا أيتقبلكو من حجيخا نابسهم كذكر بحتياتهم دما كغصعمية ناب قبص اوين كملسومية كالاي نباب كان مزمور داويت مزمور 115 كفقدي حدك ساعة فقدي شوعته نانا ايكونن وغزابيهر نانا ايكونن قناخي سلا زلعلماو محرد كان حق خانيلكا نسمكا كبرهاب سلا منتاي أحزاب أبيالو دا أملاحكم زبلنا أملاح ناس أب سمايات الله نسو زدليو كلو زقبر أملاحيو طاوتاتهم إتساب زقبروهم سرحات برورن ورقنيوم أف كلوهم أي زاروبن عين تخلوهم أي ريون إذني كلوهم أي سمعون أفنكا كلوهم أي كنون إت كلوهم أي تسوسون إغري خلوهم أي كدون بقرروهم دما قلقوا أيوثونيوم توم زقبروهم أبوام زو كلهم كما أتوم يخونو وحزب إسرائيل أب እግዚአብሔር توكلو نسو زردعكمن زكالخللكمن إيو أتم كهنات እግዚአብሔር أب እግዚአብሔር توكلو نسو ردعكمن كالخللكمن إيو أتم እግዚአብሔር تفرهو أب እግዚአብሔር توكلو نسو ردعكمن زكالخللكمن إيو سالساي نباب كونجيل ماتيوس معراف 9 كفقدي 32 كسافقدي 38 نساتهم كوصو خلو دما نو حدا غانين زحدرو عباس أمصولو إيسوس نتي غانين مساوصو إتا عباس تزاربه وطوم هزبي دما كم زبالة نجر أب إسرائيل كتو أيترائيل نيلوم تقرمو فريساويان غنا ناغاننتي بحلقة أغاننتي يوصوم هالو بلو ኢየሱስ ካ ኣብ ቤት ጸሎት አይሁድ እና መሃሬ ወንጌል መንግስት አምላኽ እና ሰበኸ ኩሉ ሕማምን ኣብ ህዝቢ ዝነበረ ድናሰን እና ሕዌ ኣብ ኩለን ከተማታት ዓድታትን ይዘውር ነበረ ብዙሕ ህዝቢ ምስራኤ ጓሳ ከም ዘይብለን ኣባጊዕ ጉፋዓትን ፋሕ ዝበሉን ነበሩ እሞ ረሕረሓሎም ሽዑን ደቅ መዛሙርቱ እቲ እኽሊ ብዙሕ እዩ ዓየይቲ ግና ውሑዳት እዮም ስለዚህ ነቲ ጎይታ እኽሊ ንእኽሉ ዓየይቲ ክልከሉ ለምንዎ በሎም እዚ ቃል እግዚአብሔር አምላክ እዩ ቃል እግዚአብሔር አምላክ ተመስገነ